عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم مستر الياس. الكارثة الكبرى عاودت ولات، انا مسي وبقوة يمحينكم. Bon، نونشينيو direct مع la première scène. موضوع مهم جدا. ما تقدرش تقول لي في التليفون؟ لا لا، ما نقدرش نقوله لك في التليفون للاسف. ماذا بيا لو كان جوزي لي غدوه الصباح للشركه. ما ماركيت والو حبيبو. كان جوزي لي غدوه الصباح للشركه. التليفون راهو بالمقلوب. En plus العفسة اللي زادت مرقتها هذيك الضو اللي دخلت بالتليفون راهي من تحت، alors que هذيك تجي من الفوق تاع التليفون. ونزيدو على هذا، en plus de ça الكاميرا راهي من تحت. انا مركتوها يا حبيبو، ما كاش اللي ما يشوفهاش. وحبيبنا ما راهوش كاع يهضر. لو كان هما كوفو روحه، ما باليش انا يعيط لك واحد يكون في ال tournage ويدير روحو يهضر، mais ماشي هكذا حبيبو. ايه هي capable يكونوا داروها بالعاني، parce que انا جاب لي ربي impossible تكون illogique لهالدرجه. انا مسي وليشهد التاريخ ان شكوبي وود هما الاولين اللي استعملوا la technique تاع تهدر التليفون بالمقلوب، المعنى الحقيقي تاع رانا نافونسيو l'arrière. ومازال بيت القصيد راهو جاي. لا لا، l'action اللي حنشوفوها قالت لهم دفنوا روحكم ماشي غير رقدوا. شوفوا الابداع، شوفوا. صح، قول لي اليوم واش راح نديرو؟ اه، اليوم journée spéciale. شوف جبت لك، voilà، survêtement قريفه تربي طلع. شباب. وجبت لك basket تاع sport. ندير فيها sport؟ اه، فيها sport. واش نديرو؟ تفهمي شوية ballon؟ Non. ما كاش منها. ما تقلقيش روحك، ما نديروكش joueuse ولا gardienne ولا نديروك arbitre. قلت لكم في البودكاست اللي فات باللي حبيبنا خاطيه la drague، سماك يا حبيبي غير ما كان له تسي. Enfin اللي خدموا الفيلم كاع خاطيهم هادشي، الرومانسية الجزائريه، تلعبي بالون، يا سلام. Après ما قالت له انا خاطيني كاع بالون، يعني ما علاقاش كاع مع البالون، قالها معليش ديرينا arbitre. ما كاش منها. ما تقلقيش روحك، ما نديروكش joueuse ولا gardienne ولا نديروك arbitre. يا خونا، من بعد ما قلت لك في البودكاست اللي فات انه ال mécanicien ما يسقمش ال rétroviseur، نقول لك باللي l'arbitre هو اللي لازم يفهم كاع اللعبة يا حبيبي. L'arbitre يعرف القوانين تاع البالون خير من les joueurs. سماك لي خاطيه كاع بالون يدير arbitre ولا كيفاش؟ لو كان au moins قلت لها ديري gardienne، parce que ما فيهاش حاجة compliquée، كي تيري بالون احكمه وخلاص. ايه تبقى حاير، حبيبنا تقول له ما نعرفش بالون وهو يقول لها ديريك arbitre. حبيبنا شو يمشي بهالعقليه يا رياض. Oui. تعرف تعوم؟ ما نعرفش نعوم. هاي نديرك maître nageur. كيف ديرني maître nageur انا ما نعرفش نعوم؟ معليش معليش، normal normal. مسخر بيتك، شنو تروح maître nageur ما يعرفش كاع يعوم؟ والكارثه الكبرى c'est que proposa لها تجي تلعب معاه ماتش وجاب لها survêt وكذا، alors que هو راهو جاي سمبولي. دوك فهمنا حبيبي، سمك l'arbitre يلبس survêt و basket وانت تجي هكذاك ولا كيفاش؟ بس بنالتي، لا لا، اي parce que زعما خرج. Normalement ال joueur يلبس survêt ولا يلبس عفسه تاع sport و l'arbitre normal، parce que انا في الحومه كيما على بالكم كي نلعبوا في الحومه l'arbitre من داك تلقاه بجين ولا و les joueurs تلقاهم لابسين عفسه تاع sport. والسؤال المطروح c'est que جاب لها ال survêt، mais les vestiaires الله اعلم. يا خونا réalisateur وال scénariste وكاع l'équipe تاعكم، تقدروا ما تكوفوا روحكم. ما باليش انا تقولها تروح للدار تبدل وتعاود تولي ولا، mais ماشي direct، en plus action مور action direct enchaîné. يا la logique تاع ال scénariste وال réalisateur. Bon، l'actrice هذه في هذا ال feuilleton واسمها حنان والاسم تاع الصح تاعها ساره، وحبيبنا تلفت له بالحقيقة والواقع. اسمعوا واش قال لها. عندك جوبي سهلة دوك نفهمك، عندك جوبي سهلة دوك نفهمك، عندك جوبي سهلة دوك نفهمك. سماها ساره، يعني سماها بالاسم تاعها تاع الصح وماشي باسمها تاع ال feuilleton. لا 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 باس. يا ربي، دوك واحد ما فاق لها ولا كيفاش؟ انا هاد الحاجة vrai حيرتني، parce que vraiment c'est grave كيفاش تعيط لواحد باسمه alors que اسمه في ال feuilleton ماشي هو. حبك لو كان تجيب واحد خاطيه كاع السينما، خاطيه les feuilletons، خاطيه هاد العفايس، فيق لها فيق لها يا خويا فيق لها، راهي باينة عيط لها باسمها تاع الصح. وين راه ال réalisateur؟ وين راه ال scénariste؟ وال caméraman ما فاقلهاش ولا كيفاش؟ Même اللي يجيب لهم les sandwichs normalement يفيق لها. والله غير هاد ال feuilleton غير بومدرح. Bon، اللي شاف البودكاست تاعي اللي فات في هاد ال sujet، شفنا حبيبنا بلي قال لها كنت نلعب بالون مع ولاد حومه صغار وقص لك rétroviseur، ودوكا الحمد لله راهو présenta لها ولاد حومته صغار. و même راهي دير لهم arbitre. يا سلام، هبلتونا يا محنكم. En plus remarquيت في هاد ال feuilleton كاين بزاف ال vide. لا لا، vrai simple، surtout l'acteur principal تاع هاد ال feuilleton، يعني من داك يكون يهضر ما تفهمش. Par exemple هكذا كاش نهضر ما تفهم والو. دوك هادوم ياكلوا الكلام ولا الميكرو ماشي مليح ولا كيفاش؟ المهم الحباب، لحقنا la fin تاع la vidéo. ما تنساوش ديروا j'aime juste هنايا تحت، و bien sûr حبيبو دير abonner هنايا، cliquez juste هنايا. رانا plus de 100,000 abonnés في la chaîne. يا سلام عليكم، هيا الصحة فطوركم. Let me turn around, baby.